السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم 10 عطور اللي تنجموا ديروهم في لي زوكازيون. في لي زوكازيون ان مارياج، راكم راكي خارجه في الليل، راكي معروضه عند عائلتك، راكي معروضه للطاره، راكي معروضه راكي ماشيه ديري اونتروتيان تاع خدمه، تنجمي ديري كوم بارفان. خيرت لكم لي بارفان اللي درتهم لو بلوس، وكل ما ندير لي بارفان واحد من هاد لي بارفان يسقسوني واش راكي دايره كوم بارفان، وغادي نتقاسم معكم ان شاء الله لي بري تاع شاك بارفان. كاين البنات اللي خداو لي في لي كومونتير السابقه قولينا فيدينا لي بارفان شحال راكي تشريهم دونك نبدو بسم الله. لو بروميير بارفان كاين غود جيرل دو شي كارولينا هيريرا. هاد البارفان ما كاش اللي دارته ما جبحش، دونك هذا ان بارفان ليلي كتر. لا راكي معروضه راجلك راه عارضك وراكم خارجين نتعشوا، بوركوا با ديري هاد لو بارفان. هاد مالغري كو هاد البارفان ننصح به العرايس اللي راهم هذا لو بارفان اللي درته نهار عرسي. دونك غود جيرل دو شي كارولينا هيريرا. هذا لو بارفان جاي انتونس، سي ان بارفان جاي ا باز دو كافي، ان بارفان اللي مترشو في البديه تشمو واحد لودور جايه شويه فورت، ومن بعد مي يبرد شويه يبقى هذاك لو فون تاع لا فاني الكافي، هذاك اللي يبقى فيكم ان فون شباب، ميم لودور تاعه جايه شابه. هذا البنات تلقوه لو كوفري، تلقوه بيه بلولي تاعه، تلقوه 18500 16500. انا شريته ما شريتهش منه، شريته من لاسباني من اندور. اللي يمشوا ليترونجي البنات كاين في لاسباني تلقوا لي بارفان تلقوهم موان شير بارابور لفرنسا. كاين ميم كاين واحد البلاد اسمها اندور اللي يطلع لها لي بارفان تلقوهم موان شير، تي في ما كانش، وتلقوا اون ريدكسيون في لي بارفان. كيما هاد لو كوفري كاع بيه بلو لي تاعه، شريته 65 اورو. 65 اورو سي ليكيفالون دو نقولوا 1,300,000 تاعنا. هنا تلقوه نورمال يدير 18500 ولا بلوس. دونك سينو شرو لي بارفان اللي يمشيو ليترونجي، ولا شرو لي بارفان كاين شرو لي بارفان عند سيفورا يديروا ريدكسيون في لي كوفري، يديروا ريدكسيون في لي بارفان موان 20 موان 30%. كما قلت لكم البنات سينو اللي يسكنوا هنا في البلاد كاين بلوزيور ماغازان اللي تنجموا تشرو عليهم لي بارفان تاعكم. كاين موست يجيبوا دي بارفان اوريجينو. كاين بارطاجيت معكم لو سيت بارفان دي زد، بارفان بي ا اف او ان دي زد. هذاك يديروا لا ليفريزون حتى لداركم، تخلصوا على ليفريزون. هذاك عنده دي بارفان سمعت لا بلوبار يشكروا فيه، انا جامي كومونديت عليه بصح سمعت لا بلوبار يشكروا فيه. دونك هذا لو بروميير بارفان اللي تنجمي تستعمليه في اوكازيون، ولا درتيه عارفي بلي غادي يقولوا لك بلي كشاكي دايره كوم بارفان ولا بارفان اللي دايره تاع شباب ولا. دونك هذا لو بروميير بارفان. لو دوزيام بارفان نهضروا على جادور دو شي ديور. انا عندي جادور دو بارفان ابسولو، كاين ميم لود بارفان لود تواليت على حسب لانتونسيتي اللي راكي باغيتها. هذا سي ان بارفان فلورال، il est à base de fleurs blanches ou une fleur سموها يلونغ. دونك هذا سي ان بارفان اللي جو بونس لا بلوبار يعرفوا جادور كي داير، بصح سي ان بارفان كي كلاس اي اليغون. لا راكي ماشيه لعرس ولا ديري هاد لو بارفان ردي عليه. دونك هذا ان بارفان جادور. لي بارفان دو ديور تلقوهم 18000 وطلع، تلقوهم حتى 22000 23000. هذا شريته صافي لون شريته راه عندي ويلي. هذا لابسولو عندي 75 مليلتر، ديري غير بشيت وحده تشد لك كاع لا جورني. دونك لو ترويزيام بارفان توجور نكملو في لي بارفان دو شي ديور. دونك ندير لكم اون فيديو مي بارفان ديور كيما درت لكم مي بارفان شانيل. اللي ما شافتش لي بارفان شانيل تاعي
راني دايرتهم راني حكيت لكم على الكوفري تاع نارسيسو، تاع استغفر الله، تاع جيفونتشي، تاع الانتردي، راهي فيه تدخل تشوفه. دونك لو تروزيام بارفان كي ان بارفان تري اليغون. هذا لو بارفان ما تلقوش لا بلوبار، كاين غير سيغتان كاتيجوري اللي يديروه، لا بلوبار دايرينه. سي لو ديور، ديور اديكت دو شي ديور. هذا اون فوا تشميه تولي اديكت لهذا البارفان. هذا سي ان بارفان تري اليغون. سي ان بارفان كي اورينتال فاني ا باز دو فاني، بصح ماشي ديك لا فاني اللي تغم. عندي ان دوزيام بارفان تاني اورينتال فاني، بصح جاي ما جايش كيما هذا جاي داك لو بارفان اللي ميتشميه توجور. غادي نقول لكم الميم فراس، تسقسي شا كي دايره كوم بارفان. هذا سي ان بارفان تري اليغون. الا كنتي ماشيه عارضه نكزه بيناتهم، عارضه قصعه ولا ديري هذا وردي عليا، ولا باش تحمدي ديري هذا وردي عليا. لو كاتريام بارفان لو فري بارفان تاع لي زوكازيون اللي نديرها انا سوفون. كاين هذا بارفان كارتيer de chez la panthère de chez Cartier. هذا لا بانتير دو شي كارتيer سي ان بارفان اللي ما تلقوش لا بلوبار دايرينه. لا بلوبار ما يعرفوش هاد لو بارفان، مي هاد لو بارفان اون فوا ديريه غادي توالفيه. غادي انا كل ما تكمل لي بوتاي نمشي نشري وحده ونديرها غير في لي زوكازيون كيما قلت لكم. لا كان عيد، لا كان هذا سي ان بارفان تري اليغون. il est à base de musc، à base de fleurs et musc. جاي شباب البنات جربوه وردوا لي. وما تلقوش il est moins cher. كارتي لا مارك كارتي تلقوها moins cher par rapport à la marque ديور، شانيل، les autres marques اللي جايين. كارتي هذا تلقوه 13000. le cinquième parfum نهضر لكم على لو بارفان كو دو كور تاعي. هذا لابوتي كي ولات. هذا بور بويزون دو شي ديور. هذا سي ان بارفان كي تري اليغون. هذا كاين ما يعرفوش بزاف. la plupart se dirigent vers hypnotique poison. كاين une grande majorité اللي يديروا هذه hypnotique poison، نهضروا عليها ابري. hypnotique poison hypnotique poison كاين لي poison girl، مي هذا ما كاش بزاف اللي يعرفوا هذا لو بارفان بور بويزون. هذا سي ان بارفان ا باز دو فلور بلانش. فلور بلانش انا توجور تلقوا لي بارفان تاعي لا كومبوزيسيون فيهم. مي تقروا في قدام لا تشري بارفان تدخلي ديري ريشيرش في جوجل. انا عندي ان سيت ندخل له سوفون، سي فراغرانسيا. هذاك دخلوا هذاك لو سيت تشوفوا لا كومبوزيسيون دو بارفان، تلقوا الصوالح المخدومه بارفان مخدوم منه. كما قلت لكم هذا الا شريته كاش وحده ولا ما غاديش تندم عليه. il n'est pas très intense كيما hypnotique، mais c'est un parfum qui est présent. بيديريه تعرفي بلي راه ويشد فيك. دونك لو سيزيام بارفان نهضروا على الين دو شي تيري مugler. كاين une catégorie des femmes libre alien. Le sixième parfum c'est le parfum Alien. Alien c'est un parfum très sexy. C'est un parfum اللي تاع الأنوثة. هو good girl. c'est un parfum تاع الأنوثة. c'est un parfum اللي مي ديريه يعرفوك لا كدير Alien. je pense c'est un parfum le plus commercialisé في la plupart اللي يشم ريحة Alien يعقل عليها. donc c'est un parfum à base de yasmine, jasmin et fleur blanche والعنبر والامبر. دونك نكملو. لو بارفان الموالي كاين قمة الأناقة. هذا سي ان بارفان فلوريونتال، فلورال اورينتال. دونك سي ان بارفان هذا تري اليغون. كيما قلت لكم توجور لي بارفان دو شانيل فيهم واحد لو فون كاركتيرستيك دو شانيل. هذا الكوكو مادموزيل دو شي شانيل. انا عندي لود بارفان انتونس تلقوهم 22000 20000
2 مليون 200 2 مليون. دونك من بعد نحكي لكم على ان بون بلان اللي تبغي تشري ان بارفان ما تبغيش تخسر فيه بزاف وتشري ان بارفان اوريجينال ما يليق لا كونفيونس. دونك نكملوا توجور. كاين بقاو لي 3 بارفان اللي تبغي لا فلور لا روز. سي هذا تاع لا نوي تريزور à la folie. هذا c'est un oriental vanillé. هذا c'est un parfum très très classe تانيك. il est à base de fleurs. جاي parfum شباب مي ديريه غادي تدمنين عليه. لا عندك اوكازيون عيد خرجه توجور نقول خرجه سي اونتر فام ديري هذا ورد عليه. لو بارفان سويفون عندنا hypnotique poison de chez Dior. هذا c'est un parfum qui est à base de amande et vanille et amande. هذا c'est un parfum qui est intense بس هذاك لو بارفان لانتونس للشباب اللي ما يغمش. il est intense à la pure poison وعلى poison girl. انا عندي لو دو بارفان. كاين اللي سقساني على لو دو تواليت ما جربتهاش مي جو بونس il est plus fruité, il est plus que هذا c'est la vanille pure et l'amande. وجاي un parfum اللي ميتشموه ويعجبكم توجور تشرو غير هو اديكت ليه. وهذا c'est un ancien parfum. Donc le dernier parfum نكملو مع توجور c'est l'interdit de chez Givenchy. هذا تانيك c'est un parfum très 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 élégant. هذا ماشي داك البارفان اللي قاوي يقتل. هذا ان بارفان اللي جاني كاين اللي يبغوا لي بارفان اللي لانطونس يبان لهم كيما كيفي انا يبان لهم هذا خفيف شويه بصح داك الخفيف اللي يقعد خفيف à base de fleurs d'oranger. اللي تبغي الفلور دورانجي l'interdit de chez Givenchy. هذا لا شريتيه شميه افون لا تشريه ما غاديش ندمي عليه. انا افون على قلت لكم يفو اسيي لو بارفان تسيوه ومن بعد روحوا لداركم ريحوا لو لوندوما شوفوا كي ليفوليسيون تاعه في لابو تاعكم. توجور سيو في لابو تاعكم سيو في البواني في الداخل شوفوا ليفوليسيون تاعه في لابو تاعكم ومن بعد عاودوا ولوا لا عجبكم ولوا تشروه ما تشروش تمتم. انا هذا كومونديته بلا ما نشمه شميته لا بروميير فوا درت لكم لا فيديو عليه قلت لكم كوم كوا باللي ان بارفان لي la tendance à هذا الوقت c'est l'interdit de chez Givenchy mais c'est un parfum اللي il est banal ماشي حاجه بارابور لي زوتر بارفان اللي شميتهم انا تاع ديور باغ اكزومبل تاع مي بديت نستعمله عجبني. ان بارفان اللي يمشي قاطع بصح يقعد فيك. دونك هذه لا فيديو تاع اليوم البنات. لا عجبتكم ما تنسوش ديروا اشتراك للقناه ولايك لا فيديو. بارطاجوا معايا لي بارفان اللي تستعملوهم نتوما في هاد لا بيريود. انا لا شريت ان نوفو بارفان كاين لو بارفان هذاك اللي راني متمنياته سي لو بارفان عود الين عود هذاك راني باغياته. سينو كاين اللي قالوا لي لو بارفان ليبر شباب بصح جو بونس يلي ليجي. انا نبغي لي بارفان اللي يجو انتونس. كاين ايدول باغ كونطخ شميته وعجبني بصح بالي ان بارفان لي ماشي ان بارفان لي كي نفهمكم باردون بالي ان بارفان لي ينجموا يديروه تو الموند ماشي ان بارفان لي ديريه نتي تنعرفي به. على باليش فهمتوني. صاري له كيما سكاندال جامبور لوتيي هذاك تاني كان بارفان شباب تنجموا ديروه بوغ اون سواري ان بارفان انتونس تاع ليفر. صاري له كيما غود غيرل كارولينا يا سي دو لا كونتر فاسون. اليوم البنات لا عجبتكم ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.